خير الزاق يا كريم يا الله يا الله. سعدي يا خزلة أنا عشلاني بنش وبن بطنش واشتي الرياحن والمجاورة يتصالحوا وترجع المياه لمجاريها. وهذا الحيل الذي كلمتكم عنه ممكن اسكت عليك على اي شيء الا امي ولا اش اسمح لك لا انت ولا غيرك. قررت اشارك ريحان الحي والموت وتبرع لها بكليتي. انا اش اعرف كيف انقتل ابي؟ يا علوي الله يسرك مرحبا ويا ديم الله سرورك مرحبا. يحيى مالك هيا بطل هبالة ومسح ثقي. أنا مش قادرة.
بطل جنان. ريحانة حتى انتي وانتي الكل علموش الجنان. سلمى خلاص انا اسف. لا تحاكينيش. والله اسف خلاص اخر مرة. لو سمحت رحلك مني. يا رب يا الله الله يرحم شما الله يرحم شما ويدخلش في أوسع أحمد فلتش في آخر لحظة سامحيني إنا لله الله يدخل في أوسع أحمد. الحمد والشكر لله. الو أنا بقول لك إيش؟ أصلاً أنا كنت في الصيدلية بعد خرجت من الصيدلية على أساس أتكلم مع صهيري في التلفون. يحيى كان داخل الصيدلية فجأة كده يا فندم ما أسمع إلا صوت الرصاص. ما شفت حد؟ إلا شفته واحد كان راكب فوق المطر بعد شخط من قدامي زي البرق وأعتقد إنه كان كده ملثم ما بصرتش وجهه. لمحت رقم المطر، شفت علامة مميزة فيه أو حاجة من هذا القبيل، حاول تذكر.
شيشة معلم. كسكس كدعم. وأنا أقول لك مساء الخير. هذا شيشة من اليوم أنت معلم الشيش حقنا. شباب أمير مات. متى وكيف؟ إذا صورته ملي أعينه من رقلت حزقه. مات مكتول إن شاء الله. توقعت نهايته قتل والله. من لك هذه الصورة؟ هذه يد هني واحد كان موجود وقت الحادثة. الخبر هذا يشتيل احتفال. وشيشة المعلم توفيق. يا سلام. انت معلم واحنا منك نتعلم. وانا اشي تعلم يعني ما مش واحد يولد صعلوك. انت معلم واحنا منك نتعلم. نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم. لا تزعلش قدي مستوفى وبعدها قد كان الموت رحمة لها. لا إله إلا الله. جلست أكثر من 26 سنة وهي تموت قهر على صفية. وأنا مكهور لأننا فلتها في آخر ساعة. كيف أسامح نفسي؟ ما لا تقدر ولا شيء. هذا مكتوب وقدر ما أحد يقدر يرده. المهم ذا الحين أن تدعي لها بالرحمة وبس. الله يرحمها ويغفر لها. قل لي أنتو بلغتوا على وين؟ أيوة الله يرحمك يا يحيى. الموت ما يعرف يميز لا بين كبير ولا بين صغير. وكلنا نذكر يوم ولد يحيى وماتت صفية. إلى متى؟ إلى متى الحزن يا يحيى أواريه؟ فيا عيون اسكبي دمعا سأرثيه. وما سألت صديقا عن فجيعته أجاب بالحزن إني من محبيه. يحيى صديقي يحيى صديقي لا تسأل رأيته. صاروا حيارى كلا في مآسيه. هذا رأيت لهيبا في جوانحه وذا رأيت دموعا في مآقيه. يحيى صديقي ادخلي وحدي الآن. ادخلي
أخي جلالة. لا حول ولا قوة إلا بالله. قولي يا أخي جلالة قولي. وحد الله وحد الله الله يرحمه. وحد الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. يا طيب من اللي مات؟ الشيخ مجاوري ام ياسر. انا لله وانا اليه راجعون. الله اكبر الله اكبر. اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح. احنا نبدا ومن نختم. هذا خرب يشيل الشح. يا كسر ظهري كسره ولا عاد خلى شيء حتى الشيشه ما خلى لها حاله. سردي لي شيشه بدل هسير. انت ما بدهم الا الشيشه. مسعود ايش الذي سمعته؟ قتلوا يحيى ولا دافعت عنه. وهذا ما هو أول من دفع الثمن في قتل إحيانا. أصلاً أنت كل الذي يهمك الشوية الحديد حقك والمسامير هولة. وليد خرج من قبالي قبل ما ينزل غضبي عليك. يا رجل رحلك خرج. حرك. كأن القاتل كان عارف أن يحيى كان يتردد على الصيدلية وشكله دخلها عندك عشان يدرس الموقع بالكامل، لأن فوقها الزاوية هذا الكاميرا عشان يخفي وجه منها. الدراجة النارية مش مرقمة يا فندم. للأسف
بلغ أمن المدينة يمسكوا كل دراجة نارية مش مركمة. علم يا فندم. اليوم هنسمر سمر للصبح ساعة كل يوم. حسك عندك شاي ما؟ وشو عندي؟ آه منك يا إيه. اليوم الهاجس شعر قصيدة غير كل القصائد يا إيه. لكن مش تخليني هي تكمل الشاهي هذا حقك. اسمعني يا يحيى، سمعك القصيدة لو تتراب القصيدة حق اليوم يا يحيى. قلت لك يا يحيى، انا قلت لك جيت اخطب لي ولا جيت فينك يا يحيى؟ ما قلت لك يا يحيى؟ كارتني يا يحيى، كارتني كارتكو. كل من قتلك يا يحيى، كل من قتلك يا يحيى، اسمعني يحيى. كل من قتلك يا يحيى، كل من قتلك يا يحيى، سمعني يا يحيى ولا لا؟ كارتك كارتك يا يحيى. Thank you.
قومي اشربي عصير. ريحانة ما ينفعش هكذا، انت مريضة لازم تقومي تشربي. اشربي بسم الله عشان خاطري. اشربي بسم الله، زيدي شوية. لا زيدي زيدي اشربي شوية. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا آثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث. تعاوني عاد خليت صحن داخل. يما احمد يلا تسكي الغسوله بدل ما تجسيد غسولي. أمير طال المغيب طول ظما الأيام يا سد الغريب هل من مجيب إحنا السبب ولا الزمن أصبح غريب صرنا جروح للوقت وأحزان السنين هل باقي روح للكره ولا للحب
حلمي ما فينا ولا غير الحنين متطرقين حتى من الفرحة نخاف عمري الخلاص مكان بارود ورصاص كم من عيون تصرخ لنا عيل عمر رضا أولادنا رهن الضياع وكل يوم نخسر ويجرحنا وداع عيل عمر رضا أولادنا رهن الضياع وكل يوم نخسر ويجرحنا وداع تعود الحياة حتى تعود المياه إلى مغاني النفوس قبل الربا قبل الغروس والكل نفسه قطيب مثل المحب للحبيب نفتح طريق القلوب يسقينا سد الغرب